بسم الله. السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ وجدتوا شي شويه؟ وشكرا بزاف على الكومونتير ديالكم. ان شاء الله غادي نجاوبكم كاملين، وكنشكركم بزاف على تعاونكم معايا. ان شاء الله اليوم بغيت نشارك معكم الكونفيتور ديال الليمون. كيجي رائع، كيجي معسل غزال. دقوه عندي بعض النساء من العائله وعجبهم بزاف، ودابا فكرت انني نشاركو معكم. عندنا 2 كيلو ديال النافيل، طبعا مغسول مزيان. 2 كيلو ديال النافيل، ودابا الحمد لله الليمون فيه الماء مزيان وفيه اللب مزيان. وعندنا 2 كيلو ديال النافيل، كنديرو مع حامضه مزيانه كبيره. انا ما كيعجبنيش الكونفيتور حلو بزاف، دائما كنحاول ما امكن نقص، لان راك عارفين الكونفيتور نقدروا ناخذوه مع اتاي، مع قهوه، مع شي حاجه حلوه. انا دائما كيعجبني نقص. غنحتاجوا بحال اللي قلت 2 كيلو ديال النافيل، واحد الحامضه، وكيلو ديال سنيده، قبيصه ديال الملحه، وعشق ديال زيت المائده، باش كيجينا داك الكونفيتور معسل وبنين. على بركه الله نبداو. شوفوا معايا، غادي نحكو الليمون النافيل ديالنا، نحكوه نحيدو غير هاد القشره الحمراء، ما نزيدوش لداك دابا غادي تبداو معايا الطريقه ديال التقشير. فهاد الطريقه التقشير هنا فين كاين السر ديال الكونفيتور ديالنا، باش كيجي معسل وكيجي بنين. تبعوا معايا غير بشويه، وما ما يبقاش فيكم الليمون الا لصق في القشره، ماشي مشكلنا، هذاك هو الغايه. حنا عندنا خاص هاد الجلده البيضاء، هاد القشره هادي، هاد البيضه هادي ما تدوزناش في الليمون، لان الا دازنا في الاخر بلوتو في الكونفيتور ديالنا، راه غيجي البصاره ديال الليمون، ماشي الكونفيتور ديال الليمون. هو السر ديالها والطريقه ديال باش ناخذوا اللب. هانتوما شوفوا معايا، ها الطريقه هكا غادي نستمروا. ها هي، تابعوا معايا. هاد القشره، ها الجلفه كتبقى، ها هي فين كتبقى، ها هي فين. لاحظوا معايا غير بشويه. طبعا غيكون المسماضي باش ما يعذبناش، ما فيهش العلفه يعني العظم. كاين اللي كياكل العلفه، كاين اللي كياكل العظم، ما كاينش. ها كيبقى غير اللب.
حتى الحامض، يعني ماشي غير النابل ديالنا، حتى الحامض حتى هو بنفس الطريقه كنحيدو كاع القشره البيضاء، ما خصهاش تكون. اولا غدير لنا المروريه، ثانيا بحال اللي قلت لكم غادي ديروا قاصح. كنديروا هاد العشق قلنا ديال زيت المائده، وكنديروا قبيصه ديال الملحه غير باش كتحيد لنا داك البسوليات ديال الكونفيتور، كيجي بنين، كتعطي البنه. طبعا كيلو ديال السكر ماشي غير هادشي، كيلو ديال سنيده كنديروه وكنخليوه ليله كامله كيبات، وفي الصباح ان شاء الله كنردوه يطيب يغلي على عافيه مهيله. هو كيطيب وحنا كنخلطوه، حتى كنشوفوا اللون اللي عجبنا. وان شاء الله منين غادي يوجد عندي انا غادي نوريكم في الاخر القوام ديالو النهائي كيفاش غادي يكون. القوام ديالو النهائي ان شاء الله كيفاش غادي يكون. وانا من الافضل اللي بغى يخليه هكذاك طريفات صغار كيجيو هكاك طريفات صغار يخليه، واللي بغى يطحنو انا كنطحنوه في الطحانه ديالي، الطحانه ديالنا القديمه ديال مطيشه، فاش كنطحنو الكفتة الحوت ولا فاش كنطحنو مطيشه، فاش كنطحنو يعني عادي هكا. بسم الله على بركه الله. من بعد ما طاب الليمون ديالنا، بعد ما غلى مزيان، هانتوما كتشوفوا التكستور النهائيه، القوام النهائي ديال الكونفيتور.